اخوان، السلام عليكم، شلونكم؟ اكيد منتظريني. اليوم الدرس مختلف طبعا. اليوم مثلا اذا انت عندك خطار هواي موجودين، ما كل ساعة تلف جياره وانت مثلا ساطل على النص، فشو تسوي؟ النصيحة حسب طبعا ارشادات البروفيسور عبد الكريم، تلف هذا الصاروخ. شوفه، طبعا طوله تقريبا شوي جوا نص متر، يمكن قد هذا طوله. والله انت ما عندي، اي لا والله اكثر. This is ракета. هذا. اي ها، طبعا شوف شلون تحشيبه، كانما تريد تسوي دولمه وقاعد. شلون اوصف يعني؟ إيه. سلك يعني قصدك؟ اي هاي، لا هذا اكو مو يسوون بمبار، ما ادري شو اسمه هذا. ممبار. ممبار ممبار. مثل المنبار. مثل الممبار، اعتبرها هاي ممبرايه. شوف اخي. زين انت ما عرفوا اسمك، انت غير تقدمون اسمك لحد الان ما عرفنا اسمك. انا اخوكم مطشر. صار خير، صار خير احمد. إيه. والله تعذرونا، طبعا انا قلت لكم ذيك المرة يعني نعتذر على يعني انه نظهر نفسنا وهذه، لانه شوية صعبة. صعبة والله كلش. اي والله. يعني شلون خواتنا. اول شيء بالعراق تقطعونا عوائلنا، احنا طافرين من زمان. بس العدة ام اعتبرها انتهت، العدة خاله اعتبرها اغتصبت. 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 فضحنا انه وغير ضاربينا صاروخ ابراهيم انت حقي. لا هو فضحنا هو. لا خليه يلف هذا الصاروخ، بس هذا شوف شلون يلفه. اصبر بدو هسه ما مدى تزبط معي معلم. ابن عمي، ابن عمي. طول راح يصير الفيديو، وقفه وقفه بعدين. لا. اخوان شوفوا ايش، شوف طوله، اجعونك عليه. قوم التعاونت ما ذلت. مو صاروخ كله طاسه، هذا لبخ. يقول قاعد يبني صفحة. بشرف هذا اول مرة اشوف فيها. ايش شالها؟ 3 جقاير وجرامين. ما اقدر اطلع لسانك، خاف يعرفوك من لسانك. الخونة. والله والله انا لو ما المناويج وبلاعين العيال كان نقول لكم منو احنا، نكشف عن لوننا. بشرفي تقدرون تقولون هذا اطول صاروخ يمكن انصنع بال2006 لحد الان. تحوير هذا. عشت ايدك، عشت ايدك عبد الكريم. صار لهم شوي اغنية. صار لكم هذا مصطفى الحجي هنا قاعد هذا. صغيري كمل الصاروخ موتني. كمل ساعة. كمل يا الله يا الله يا الله، شحلوه خرابي. قل حلوة، قل حلوة، عباقنا نضرب ارض ارض. رب الحلو. جيب هيك شو ابو حبيبي عبد الكريم، رخصتك بس عشان على مود لا قول اسمي عادي. هو حتى عبد الكريم متندم ما يريد يقول. سمعتم من عندي كلمة اسم فلت منا، ترى مو سامين الحقيقي يا اخوان. رحمه لوالديكم، اصحابين عوائل ترى. والله كنا. اي والله. يابا عين فاميليا. شوف ما في صاروخ بعرضي. اقطع اقطع.